okay لنشوف اذا اخذنا نحن جوليانا شو راح يصير. okay خلينا نشوف شو بدنا نكسر البوابة الأولانية، ناخذ منها الرمز. Hey, Colt. Fuck you. Sure, your place or mine. I've been to your place. It's filthy. So that's a yes? You don't really want to, believe me. اوه ذكرتني انا معي القناص. طيب خلينا نتجه مباشرة من دون تضييع وقت. okay هدول عقبة بطريقي. وينك انتي؟ طيب تمام، خلينا نخلص منه. نطلع على السريع للهدف اللي بدي اياه. okay محطة ياسن. لازم اروح لهداك الطريق. تمام. What? okay محطة ياسن وينها؟ هون تمام. hello، خليني اسكر هي. okay الدنيا قايمة وقاعدة برا. طيب هلا انا صرت هون. كده الكابتن الياس. روتردام محطة. هل هذه الورقة مهمة؟ nope، ليست مهمة. هل يوجد شيء هنا؟ okay انا جيت من هون ولا كيف هيك؟ انا جيت من هون ولا؟ What the fuck؟ انا ماني مصلحة برا طاول بالموضوع. خليني اشوف ايش في فوق. طيب ركز شوي. هاي الورقة أخذتها. إيش لازم ساوي؟ هون ما في شيء. يبدو اني شغلي كله هون. تمام. طيب ايش لازم اسوي بالضبط؟ كلمة مرور. أنا شغلتي حصل على كلمة مرور. طيب وين ممكن لاقي كلمة المرور هون؟ تمام هون ما في شيء، هون ما في شيء. هي أخذتها. غريب يعني ما في غير هالورقة قدامي. ايش ممكن تكون؟ طيب ممكن يكون في شيء فوق، ممكن، مو اكيد. okay هون ما في شيء. تمام. كلها اجهزة الكترونية قديمة. طيب What the fuck؟ باب مقفل. أنا شغلي كله جوا، لكن ما في أي شيء بدل على كلمة المرور. معقول هون؟ يفضح عرضكم. وين بتكون؟ وين ممكن يكونوا خبوها؟ okay لسه في وراء كمان. ممكن تكون هون بالرفوف. طيب هي الشغلة بس بدها تركيز، لأن الورقة ممكن تكون بأي مكان. يا حبيبي. طيب هون ما في شيء. هل يوجد شيء هنا؟ طيب تمام ما في شيء هون. كلمة المرور. What the fuck. طيب خليني ادور علي، ما اطول عليكم. okay هن حاطين مكان سري كالعادة، يعني لازم اطلع على الانابيب بعدين اطلع لهون ادخل لجوا. هل هذا مكان سري؟ Holy shit، مو مكان سري، يخرب بيتكم. طيب رمز المرور، الجزء الاخير من مفتاح المرور هو فلامينغو. تمام لازمني شرب قهوة انا لاني ما عاد شوف على المزبوط. تمام هلا انا هيك خلصت، لازم ارجع للمدينة الثانية، لكن جوليانا عم تطاردني، خليني اخلص منها. طيب راح اخلص منها واطلع على المدينة الثانية على السريع. okay هلا انا بفريستاد روك، راح احصل كلمة المرور الثالثة يمكن. okay يبدو ان هي موجودة بالفيلا. تمام يا حبايب قلبي. ان شاء الله ما يكون في هون الغام او شيء. طيب wow Fashion show's still on? It was. Why wouldn't it be? I blew it up. The fashion show? Well, the stage door. طار الراس. تمام okay هلا انا هون، وهي البوابة وانا عم بقول ليش لا لا لازمة يعني. تمام. ايش هذا هون؟ طيب هي ايش هي هون؟ كلمة المرور الخاصة بك هي اختصار. تمام. Lila Blake. Juliana Blake. No. Come on, no. Fuck. Okay. رح احاول اطلع على البوابة دغري. Shit. طبعا هلا رقيت معظم الالواح اللي عندي، ما بحاجة لرقيها مرة تانية. What the fuck، انا وين صرت؟ طبعا جميع الاحوال انا لازم اطلع من هالمرحلة واروح على مركز الطاقة مرة تانية لافتح في بوابة اخيرة لازمها طاقة ما فتحتها. رح احاول افتحها وارجع لكم. تمام. Are you by any chance? Yes, yes, I am your daughter. You've got to be kidding. Come on, you already knew, didn't you? Or at least suspected it, or... I have so many questions. Do you really want answers, Cole? You can find them. Do that, and then we'll talk. But you don't have to, because it doesn't change. I'm still coming for you. So watch your back. يعني كيف بنته عم بتحاربه؟ أنا مش فاهم. بنته عم بتحاربه، يا الله. Okay لازم ارجع ادخل لمحطة الطاقة على طول. هلا انا بحسن بدخل من هون. خلص اختصرت على حالي الطريق. طيب لازم اشغل الطاقة هون. تمام. ثلاثة. يعني تمام، في هذا لازم شغله. انا شغلت هاد وهاد، يمكن بقى لي هاد. طيب power needed. Dead and dry. طب هاي انا لعبانة من قبل، رح خلصها وارجع لكم. Did you know you were my daughter when this started? Why does that matter? Because not knowing it makes me feel really weird. Because you thought we were gonna... Yeah, I mean, no. You thought so before the loop too. You don't remember that? لازم يكونوا بصف واحد. Why would you do this? To horrify you, to make you suffer. Come on, it's fun. بربك fun؟ اين fun بالموضوع؟ Fun ايش؟ تمام. انت عزوف لقلك. طيب خليني اروح لعنده. I see you. Ah! Where is everybody? يا اخي انت صح وانت صح ولا تقلي. طلع الاخ صحو. Okay بس هداك ما صحو. تعال. شلون كان فيني zoom انا؟ تكبير ال zoom بالخمسة. وين الباقي؟ يلا نتسلى فيهم شوي. Yeah baby. حبيب قلبي. حلو يا هيك القناص يا اما بلا. تمام. Okay لازم نروح لجوا. يا حبيبي ايش هذا معه؟ معبى. تمام. I'm feeling just fine. يا اخي للضمان. هلو؟ Okay تمام. انا هاي المحطة ما جيت لها. احا في صوت جوا. يا رب. You, me, we cool? Haven't shot you yet. Not this time. Maybe. So, how'd you get in here? Door was open. Guessing I've got you to thank for that? Just came for this. I'll leave you to it. What the fuck? I would never hide anything from myself. Her. It's a tape. مغير شكلي هون. Juliana? No, man, our girl, Lila. When we were here before. You don't remember. No. It'll come back. Or not. I used to think I could get back there. To before, use the Eon program. Like No, you know what? Fuck that. I'm breaking this loop for everyone. It's not I us, guess. Colt. That's the one thing Juliana's got right. Found her office yet? Yeah, real informative. Hey, hold on. See you around. Wait. Shit. Okay. طيب ايش لازم اساوي هون؟ لازم احصل على ال note. طيب هلا هاي المكتب. العمى وين حاطينه؟ أسرع إن استطعت فلن أنتظر الأبد. Okay هاي أول ملاحظة. طيب وين ممكن يكونوا مخبينا؟ حسبي الله. Okay I'm still here. I don't see anything. Okay. Shit. ما ادري. في شي لازم ساويه؟ افتح البوابة يعني هاي؟ Nope. شو هاد؟ أول مرة أنا بشوف هيك سلاح. يا حبيب قلبي. طيب دخلنا هيك، ما في أي شيء فوق. تمام. دوروا معي يا شباب. لحظة شوي، شقفة شقفة. What the fuck يعني؟ طيب هون هاي الورقة فتحناها. في شي هون طلع. طيب هون ما في شي. هون Are you sure؟ هون كمان ما في شي. طيب وين ممكن تكون؟ فوق هون؟ No. هون كمان لا. مش عارف والله. طيب راح ادور على ورقة وبرجع لكم. طيب. What are you doing? Recording this for posterity. Are you beating me at Lexicon? It's happened before. So show me what you got. I got this game. Wow. Okay. I'll admit, I'm impressed. I'm very impressive. Where'd you even learn that word? Who's the word king? Is that your rack password? It's supposed to be a secret. Who's the word king? You're the word king. Louder. For the record. I bow to you, oh mighty word king Colt. Ah, blunderbuss. Blunderbuss. Yep, Lila was تمام. right. I played my password. Great. I've got all three. Let's just hope the hinges aren't rusted shut. طيب خليني ارجع انا هلا. قبل ما ارجع اسحب لنا شوي residuum. Residuum لحد هلا ما عم بعرف بنطق الكلمة يا جماعة. تمام، انا وين كنت عم بقنص؟ Okay، اذا رحت من هون مو كان احسن؟ تمام. هلا هيك الكلمات كلها صارت معي. غير هيك اكتشفت اني كمان جوليانا بتكون بنتي. يا للحظ. طيب شوفكم بالمرحلة هنيك. تمام، هلا رجعنا لهون. اشتي اعرف شو هالمركبة. خلصنا من كل الكلمات، كلمات سرية. تمام، حانت وقت اللحظة. Flamingo, shorthand, blunderbuss. اوه، واخيرا. Fuck, shit, fucking work, you shit cock motherfucker! Hey! Whoa, what the fuck, man? Piece of shit won't start! Yeah, well, how about now? Fuck yourself. You're here the same reason I am. Which is? To murder every last motherfucker on this shit old rock! I'm just here to break the loop. You shitting me? Not a fucker on Black Reef that doesn't deserve a shotgun animal. And this fucking Raketoplan won't light the fuck up! You know, it doesn't work until 7 of the visionaries are dead, What? right? How the fuck do you know that? I read it somewhere. Look, Someone wiser than me told me recently, you already know the code. What the fuck does that mean? It means you gotta be smart and have a shitload of guns. Right? You are some kind of fucked up man. Maybe. But I get to fly this, I think. مكتمل. تمام. ايش في عندي هلا انا هيك؟ Shit. اقتل جوليانا. 8 أوغاد، 1 2 3 4 5 6 7 8. What the fuck؟ بدي اقتل كل هدول؟ اطلق الصاروخ، اقتل جوليانا. Got my mitts on a rocket car. 7 dead visionaries should get it running. A short flight later, and I'm at the stabilizer core. Hope you're ready for guests, Juliana. Okay، انا اللي بتوقع ان اللي قتلتهم Harriet at Carl's Bay in the morning. Sabotage Frank's fireworks while I'm there. Then off to the complex to take care of Igor's experiment. In the afternoon, I pay the lovebirds a visit at their nest. Then crash the party and pay my respects to Igor, Wenjie, and Alexis. Finally, the Raketoplan takes me to Juliana. Time to break this fucking loop. تمام، ما قتلهم كان على الفاضي. Okay، لنشوف اذا اخذنا نحن جوليانا شو راح يصير. طيب، جاري الاتصال. شكلنا نحن راح نقتحم server شخص تاني. راح احاول اقتله، ما بعرف اذا كنت راح احسن اقتله ولا لا. الاسلحة اللي معي شوي ضعيفة، وممكن يكون هو مرقي الاسلحة لعتاد قوي. لنشوف. انقطع اتصال ماسو اسبر. يلعن. هاي مشكلة ال مش عارف كيف راح احسن جرب جوليانا، مستحيل يا جماعة. Okay، هاي server تاني، خلينا نشوف. تمام، راح احسن ادخل ولا لا؟ راح ينقطع مثل الاول. راح يكون في عندك كتير اسباب لحتى تحسن تدخل على server تاني. اول شيء لازم يكون الشخص اللي عم بيلعب متصل. تاني شيء لازم يكون فاتح خاصية اني جوليانا من طرف اللاعبين تانيين تدخل، لان انت بتحسن بتسكرها حتى لو كنت اونلاين. فالموضوع شوي راح يكون صعب بانك انت تقتحم server تاني. هو المفترض اني ادخل انا server مبتدئ، لاني اغلب اللي عم يدخلوا الجدد ما بيعرفوا يغلقوا سيرفرات جوليانا. رح حاول ضل انا عند الدرع. Okay، بدها شوية وقت لتبلش، لبين ما اعطيه كلمة hello ورحب فيه. تمام، هلا انا هون. Okay. Okay، خلينا نحط له الغام هون. Okay، هو هون. Okay، هو هكرة. طيب وين ممكن يكون هو؟ دمي راح. هو هون قتلني. صعب صعب. طيب هو كان انا لازم استناه عند الدرع، كان لازم استناه هونيك، انصب له فخ هونيك انا. okay 25 نقطة قتلني، رغم اني قتلني اعطوني 25 نقطة. خلوني ادخل server ثاني. هالمرة لازم اقتل هاد. طيب طيب راح احط له الغام. وين بدي احط له كمان الغام؟ هكرة لهي هكرة. دعم هكرة لهي. اجى قرب قرب قرب، صار قريب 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 قريب. جاي لعندي هو. طيب يلا بلش بلش الوضع. ما راح احسن اجابه لاني انا كثير ضعيف. ممكن يكون هو عنده عتاد اقوى. مهكر هذا الجهاز الحقير. كأن اللي هون اختفوا. وليه؟ لسه لساته موجود. اجا. قتلته قتلته قتلته. قلتلكم بال loop الثاني رح يقتلني، بس قتلته مرة واحدة، قتلته مرة واحدة، والله فاجأته، صعقته صعق بالموضوع. توقعت يجي لهون، بس طلع من فوق صدمني، طلع من فوق. قتلته مرة واحدة. تمام. قضى علي، بس قتلته أنا مرة واحدة يا جماعة، مش معقول. okay صرت بالمرتبة الثانية، نقاط نتيجة المهمة. okay اجرح كود أكثر مما جرح. تمام. حلو. تمام، رتبة صياد، أسلحة جديدة. حلو، هدول أسلحة أقوى. هو طلع من الطرف الثاني، معقول؟ يعني أنا ما كنت متوقع يجي من هذا الطرف على فكرة. حلو، تمام التمام. okay حلو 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 حلو. ما بعرف اذا اكمل ولا لا، لكن الانتظار للدخول للسيرفرات الثانية كتير كتير صعب. رح احاول اشوف اذا بحسن بدخل سيرفرات ثانية ولا لا. انهاء الامر، اقتل هاريت. هلا شو اللي عندي انا صار هلا هيك؟ خليني بس شوف الحلقة. اقتل هاريت، بعدين فرانك، خرب تجربة ايجور، اقتل عصفوري الحب. تمام، let's do it. ايش صار؟ ايه اقتل هاريت. تمام okay. هلا بنهار واحد لازم ساوي هذا الشيء، لازم اخذ معي اسلحة تكون شوي قوية. هذا السلاح قوي بس مشكلته شوي حقير. القناص ما بدي اياه الصراحة، ما عم بستفيد من القناص شيء ابدا. انا بدأ لازم اغيره بسلاح تاني يكون اكثر فعالية بشوي. هلا معي انا، معي هاد، خليني اخذ الرشاش. تمام. ضربة صاعقة خليني احط له اياها. هذا ما في شيء عنده. انا ما عم بحط كتير ترقيات للاسلحة بس عادي. دخيلك وش الفايدة؟ خليني احط له الترقية الثانية هي، يمكن التنقل لمسافة ابعد واعلى عند استخدام الانتقاد الآني. wow حلوة هي. طيب هلا التخفي في عندي انا ترقيتين يمكن لإله. لا والله ترقية وحدة. طيب انا خليني على هديك احسن. بحسها بتحميني اكثر، يعني صدت لي عدة هجومات الصراحة انا. تمام خلينا نروح على شو اسمه الخليج، خليج كارل، لنقتل هاريت. طيب اوه تقريبا صار ساعة للفيديو. طبعا على كل حال اصدقائي انا رح انهي هذا الفيديو، رح احاول بالفيديو الاخير انهي الجزء كله، اقتل فيهم السبعة او الثمانية من بيناتهم جوليانا، وهيك بنكون نهينا Deathloop. ورح اعطيكم التقييم طبعا للعبة ان شاء الله باخر الفيديو، تقييمي النهائي للعبة. على كل حال اصدقائي بشوفكم بالفيديو القادم والى اللقاء.